رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا إلى الظالمين وذكر عذابهم رب بارك واستغفر ربي بالكريم والصلاة والسلام يا رب العالمين آمين. اللهم آمين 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 ये फिर मेरे पास जाएगा भाई, लो भाई, टोपी ले जाना।